هذه رسالة إلى المرأة العاملة. المرأة العاملة، كاين بعض النساء في العمل عباك الطاعة التامة للمدير، اطلعي حبطي ديري نوري، كلمة ما ترجعهالوش. الطاعة التامة للمدير أو من هو مسؤول عنها في العمل، حتى لو لم يعجبها الأمر ليس لها حق الاعتراض. تروح تجي يصرخ عليها يشنف عليها كذا، بصح إذا رجعت للبيت كل أوامر زوجها وراء ظهرها. أنا عيانة في الخدمة، كيفاش المدير كان يحبطك ويطلعك ويدير لك عادي، والزوج تاعك الذي حقه عليك من فوق 7 سماوات. خاطش هذا السؤال كثر بزاف من الأزواج. شيخ يقول لك الطاعة راحت كامل، الطاعة ما تطيعنيش، خاطش تجي عيانة مع العشية. في الغالب ماشي كل النساء، نتكلم كثير من النساء تأتي على هذه الحالة، تأتي عيانة عشية ما تطيعش، ما نطيبش شريلي، ما نديرش، ما سبحان الله. وحق الزوج عليك، وإن كان هو يسال فيها، لكن وحق الزوج. والظاهرة الثانية مسألة التزين. تتزكي تروح للعمل تتزين، من كي تتزين ما باليش أنا اليوم يخدموا معاها كلها، بصح كي تأتي للبيت وين يجب عليها أن تتزين وتكون على.